يو السلام عليكم كاملين، مرحبا بكم تاني. معكم انس بعزي في فيديو جديده اللي غادي نترينيو فيها ان شاء الله الفوق ديال الجسم. وفاش نقول الفوق ديال الجسم غادي نترينيو بيسبس، تريسبس، الصدر، الكتاف والدورسو. هادشي كامل غادي نترينيوه في الدار. معدات منزليه بحال بيدو ديال 5 ايطرو عامر بالماء، هذا تقريبا فيه 5 كيلو. غتاخذوا بعين الاعتبار انه كل ايطرو فيه كيلو، دونك هذا فيه 5 كيلو. معدات منزليه اللي تلقاوها في جميع الدول المغربيه، دونك ما تحتاجوش لشي حاجه ديال لاصال مثلا بحال لي زالتير اولا لي بار اولا داكشي. غادي نحتاجو جوج كراسه تا هما كما كانوا، وغادي نقدروا نحتاجو واحد لاكورد اللي هي هادي. هاد لاكورد اللي كتتيرا فاش تتريني بها تكون واحد المقاومه بحال قلتي انت تتجر وهي تتجر، دونك هادشي اللي تيكري واحد لا طونسيون، واحد لا بريسيون على الموسكل، و بيان سور تما كيتشرقوا لي فيبر بحال مثلا كتهز ثقل ايتترا. اللي ما عندوش هاد لاكورد هادي بطبيعه الحال يقدر يدير فوطه يخدم بها بيسبس تريسبس. غير هو خص يكون معاك شي بارتنير. الا بغيت دير فوطه خص شي واحد يشدها لك باش مثلا هو تيجر وانت تتجر. العمليه اللي تدير هاد لاكورد هادي يدير هذاك البارتنير ديالك. ما عليناش، حنا غادي نحاولوا نوريكم جميع الحركات دابا اللي تستعملوا فيهم الكراسه، تستعملوا فيهم بيدو، تستعملوا فيهم لاكورد والفوطه. دونك نبداو. قبل ما نبداو بيان سور غادي نحاولوا نسخنوا لي زارتيكولاسيون ديالنا، باسكو لارتيكولاسيون كما تعرفوا هي اللي تتعاون على لا كونتراكسيون موسكولير، هي اللي كتخليك دير الحركه. دونك لي زارتيكولاسيون ديالنا راه مهمين يسخنوهم الانسان. هاد لي بوين ديال الالتقاء هنا تنسخنوا الكود شويه ياك، ضروري نديروا مثلا 10 هكا 10 هكا حركات دي روتاسيون بحال هكا، نسخنوا بهم الفوق ديال الجسم. انا نحاول نوريكم غير الحركات اللي ديروا باش تسخنوا الجسم ديالكم قبل ما نبداو لونطرينمون ديالنا. دونك كل حركه شفتوني درتها ديروا فيها 15 البوين هكا. نقدروا نديروا شويه ديال لي زيتيرمون بحال هكا، نيتيريو التريسبس. هادو دي زيتيرمون ستاتيك. هاد لي زيتيرمون ستاتيك تنديروهم في الاول ديال الحصه، ما تيكونوش انطونس بزاف، ما تيكونوش قاصحين. تنديروا غير دي زيتيرمون عاديين بحال هكا باش نحاولوا نوجدوا المسكل ديالنا لونطرينمون. هكا ايتيريو الكتاف بحال هكا هكا. شويه ديال الصدر تنيتيريوه بهاد الطريقه، تنجي للحيط ياك وتندفع. شوف تندفع بالباسان ديالي. هاد لا روتاسيون هاكا تنجرب هنا اي وتيتجر اوتوماتيكمون الصدر. دونك هاكا ونشونجي تنديرو هاد لي زيشوفمون وتندوزو لونطرينمون ديالنا. ليكزيرسيس بازيك اللي غادي نديرو دابا اللي تيديرو كلشي معروف عند كلشي، لانه تيخدم بزاف ديال العضلات في دقه وحده اللي هما لي بومب. لي بومب اللي هي تراكسيون بالدارجه. اتراكسيون بعدا راه غلطه هاد الكلمه هي. الاصح هو لا بار فيكس، هي لي تراكسيون بالفرونسي، ولكن هادو تيتسماو لي بومب. ما عليناش، خلينا مع هاد الموضوع. لي بومب تيخدموا الصدر الافوا، تيخدموا الصدر كتاف تريسبس، ثلاث العضلات في دقه وحده. نحاولوا نديروا اون بومب دابا. غادي نديروا 5 ديال لي سيري ديال 20 ضرب باش نحاولوا ما امكن يلاه نوصلوا هذاك الفوليوم اولا نوصلوا غير النص ديالو اللي كنا تنديروا في لاصال. حيتاش في لاصال كنا تنترينيو بالثقل بيان سور، كنا تنترينيو بالثقل وتنقدروا نموديفيو مثلا لي شارج ديالنا، تنقدروا نزيدوا في الثقل ديالنا، تنضربوا بزاف ديال لي ريبيتيسيون. دونك نحاولوا ما امكن غير نوصلوا لهذاك الفوليوم. دونك دابا نديروا اون بومب ديما القبضه تكون على حد كتافك ياك، هكا ماشي هكا وماشي هكا. هكا تنخدموا بزاف ديال التريسبس، بزاف ديال التريسبس. كثر التركيز تيكون على التريسبس، وهكا ثاني التركيز تيكون بزاف على الكتاف امون افي، باسكو فاش غادي دير هكا غادي تخدم الكتاف القداميين بزاف، والكود ديالك تتكون عليه اون بريسيون خايبه وما تيكون انكونفورطابل. دونك في القبضه على جهه الكتاف تنهز راسي، تنتهز، تنكونتراكتي لي زابدو تيتكونتراكتاو وننزل مزيان. نزلت تنقيس لهاد جوج، واحد، جوج، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9. الكود ديالي ما تيمشيش هكا، تيجي لداخل هكا، ماشي هكا، لا لداخل هكا. دونك هادي هي الخدمه.
تنديرو 5 ديال 20. فاش سالينا لي بومب غادي ندوزو باش نخدموا واحد اكزرسيس ثاني ديال الصدر. في هذا الفيديو هادي غادي نعطيكم انايا لي زيكزرسيس المهمين اللي تيخدموا جميع عضلات الجسم. ما نتطرقوش لكلشي، ما نشوفوش كلشي، ولكن غنعطيكم المهمين اللي براتيك واللي تقدروا تلقاو المعدات المنزليه باش تخدموا بهم. دونك دابا غندوزو للتيبس. التيبس غادي نشدو جوج كراسه، حاولوا ما امكن يكونوا جوج كراسه صحاح شادين فرد مزيان باش ما تقلشوش، باش نخدموا لتحت ديال الصدر. و اوتوماتيكمون انديريكتومون فاش نخدموا التيبس بيان سور كنقيسوا مع الصدر، الكتاف والترايسبس. سو دابا غادي نديرو التيبس، غادي نديرو جوج كراسه هكا يكونوا قلت لكم شادين فرد مزيان، نشدوا ليكيليبر ونخدموا 5 ديال لي سيري ديالنا ديال علاش قديتو وصافي حتى ما تبقاو تقدروا ديروا حتى ريبيتيسيون. 1 2 3 4 5 6 سو دابا سالينا الصدر، غادي ندوزو دابا للكتاف وندوزو للدورسو، عاد ندوزو للبيسبس تريسبس. بيان سور غادي نوريكم اونطرينمون بالبيدو. عندي انا لي كورد الصراحه، دابا هاد لي كورد هادو كنتريني بهم انا، هما باش كنتريني هما ملصقهم هنايا. يمكن لك مثلا دير بهم دي روتاسيون ديال الكتاف هكا، ها هي الجنب هذا الجنب، الدور هكا ودير هكا ديال القدام. يمكن لك دير بهم دي روتاسيون ديال التريسبس هكا هكا، بيسبس رجع هكا، تورسو ها هو، اولا كاع بجوج يدي. يمكن لك دير بهم جميع الحركات اللي كيسوليسيتيو لو كور كامل. غير هو علاش ما بغيتش نوريهم لكم في هذا الفيديو، بغيت نقضي غير بداكشي اللي كاين عند معظم الناس. عرفت باللي غالبيه الناس ما عندهمش هاد لاكورد، دونك غادي نبدلوهم بالبيدو ديال الماء اولا بالفوطه. غادي نوريكم اونطريمون بالفوطه بالبيدو. دابا درنا لي بومب خدمنا بهم الصدر وكتاف والتريسبس، درنا التيبس في الكراسه خدمنا بهم الصدر والتريسبس والكتاف. دابا غادي نخدموا الكتاف، غادي نكونسونطريو الكتاف بالبيدو. غادي نديرو 5 تاع سيري ديال 20 ريبيتيسيون ديال لاتيرال هكا. 1 2 3 4 5. نساليو 20 في هاد اليد هادي وندوزو اليد الاخرى نخدمو فيها 20. 1 2 3. لاتيرال تنطلعو بالكود ديالنا، الكود ديالنا اللي تيطلع باش تكون اون بريسيون ولا فورس تكون هابطه لنا على الكتف. تنطلعو بالكود، يدي ما مسرحاش كامله وما متنياش كامله، لا بين وبين هكا ونطلع اوب. 1 ماشي الجناب بزاف، لا قدام، ونكون انكليني شي شويه والكابيه يكونوا متنين شويه باش نكون شاد ليكيليبر ستابل وواقف مزيان. دونك هنا اوب نطلع لقدام، ها نتوما لاتيرال ولكن لقدام. كنحطمو بريشر على الكتف الجانبي. كنسالي 20 20 وكندوزو للفرونت. ليكزيرسيس الثاني ديال الكتاف غادي يكون هو فرونت، غنخدمو به الكتاف ديال القدام. هاد البلاصه هادي بالضبط ها هي. دونك غادي نشدو البيدو هنايا على الجنب، ماشي قدامنا هنا، ماشي قدامنا، لا ديما تنحاول ما امكن نبعد هاد لالتر اولا البيدو على الركبيه باش تكون لومبليتود طويله ديال الخدمه ويكون واحد ليسباس ديال الخدمه مزيان. هنا كنليميتيو راسنا في الرينج اوف موشن. ركبيه صدري خارج، لي زابدو مكونتراكتين، لي زابدو ديما مكونتراكتين، ديما معصور مزيرين، هما اللي تيشدو ليكيليبر مزيان وتيخليو لا فورس تطلع اوب ديك الدفعه هكا تتجي من لا سينتور ابدومينال. داكشي علاش
خصنا ما امكن لومبير ديالنا ولي زادو ديالنا يكونوا بلو فور باش يعاونونا على الثقل، ستابيليتي وبزاف د الحوايج تيعاونونا حتى في ليكزيكسيون تاع الموفمون. هادو هي نصائح تنعطيهم لكم في وسط الفيديو، ما تحتش فرصه نعطيهم لكم في فيديوهات اخرين. دونك كنتمنى انني كندير في جهدي باش نقول لكم كلشي، داكشي اللي طاح ليا في بالي دابا. ما عندنا الوقت وجالسين في الدار، يعني عندكم الوقت الكافي باش تستافدوا، باش ان شاء الله ملي نرجعوا لاصال نكونوا ضابطين كلشي. واحد جوج باش ما تطلعي نتيا للفوق، باش ما تكون لا كونسونطراسيون الخدمه تتقسح. 3 4 5 غندور لقدام باش يبان لكم. 1 2 3 1 2 3. سالينا الصدر والكتاف، غادي ندوزو لونطريمون ديال الظهر بالفوطه. دونك دابا جات واحد لافاز فاش اننا غادي نترينيو بالفوطه، واحد لونطريمون اللي كتقيس حتى الكتاف. غادي تحتاجو فوطه بيه، غادي تنعسو هكا ياك، وغادي تهز رجليك هكا للفوق ياك هكا. غتجر الفوطه مزيان، غتجرها مزيان وجر عينك. 1 2 3. الفوطه تنحاول ما امكن نتيريها بيديا بجوج لهنا ولهنا باش تكون الخدمه قاصحه ونحس بداري. 3 تنشوف ديما راسي مهزوز. 4 نجيبها لهنا تنخدم معاها حتى لورة الكتاف. 5 رجليا ديما مهزوزين. 6 7 8 9 10. نحاول ما امكن ندير داكشي علاش قديت. هذه خدمه صعيبه شويه، هانتوما راه سخفتني. ندير 4 ديال السيريات علاش ما قديت 10 12 15. غير كما قلت لكم الفوطه تكون نحاول ما امكن نتيري مزيان ونجر عند صدري. راه كنخدم بها رينبوتس، اللور ديال الكتاف، طرابيز انفيريور طرابيز سوبيريور، وشويه ديال اللاتس الفوقانيين، شويه ديال هاد الجناح هذا. الحركه الثانيه اللي غتكون عندنا في الظهر غتكون بالبيدو. دونك غادي نجي شي قنت ديال السداري اولا هنا اولا هنا، اولا نخدم بكرسي ماشي مشكل. نرجع شويه اللور، ظهري مسرح، الباسان ديالي تندفع به هكا باش يتسرح ظهري، كلشي مكونتراكتيا كما تنقول ديما لي زابدو مكونتراكتين، صدري خارج لقدام وراسي مهزوز، يديا كنستابيليزي بها، تنجبد البيدو عندي هنايا. 1 2 3 4 5 ندفع بها هكا. 6 ها انت تيمشي اوب لقدام ونجيبو اللور، ماشي هكا لا هكا لقدام. 1 2 3 ندير 20 هنايا وندور ثاني اليسريه ماشي مشكل. ستابيليزي كما تنديرو نفس الحوايج. اوب 1 2. علاش تنقول لكم رجعوا اللور شويه هكا يديكم مسرحه باش تلقاو لي سباس فاش تيريو الظهر ديالكم. 4 5 6 7 8 9. دونك كما قلنا 5 ديال 20 في كل جهه. دابا غادي ندوزو للارمز اللي هما بايسبس اند ترايسبس. غادي نخدموهم بالفوطه وبالبيدو. بيان سور انا قلت لكم جميع لي زيكزيرسيس اللي غنحاول نوريكم راه غادي يكونوا بشي حوايج اللي تقدروا تلقاوهم في الدار. دونك غنبداو بالبيسبس. غتلصق في الحيط، غتشد الفوطه، غدوزها لتحت هنايا، غادي تحاول تدفع برجليك لتحت بحال مثلا الا هز مثلا واحد 20 كيلو وتتجرك لتحت وغتحاول تطلع. 1 دفع برجليك، شوفوا البيسبس كي تكونتراكتا مزيان. 2 ندفع برجليك. 3 غندور جنب باش تبان لكم، شوفوا البيسبس مزيان، لي كود لاصقين هنايا، تنهز وتنحاول ندفع. اكزرسيس زوين تقدروا تخدموه في الدار. بيسبس بيان سور غنديروه 20 هنايا في اليمنيه ونعاودو نقلبو هكا ونديرو 20 في اليسريه. هانتوما 1 2 دفع برجليك. 3
3 صعاب الموفمون، 4 مزيان. الاكزرسيس الثاني ديال البيسبس غتحتاجو البيد، تجلس ودير كونسونطري ديال البيسبس هكا. 1 ولا نوض هكا كاع شويه، 2 3 4 هنا 20 هنا 20. تريسبس غتشد الفوطه بحال هكا وغدوزها من مورا راسك، دوزها من مورا راسك ومورا ظهرك، غتشدها هكا ياك، هادي كتجر لتحت وهادي كتطلع للفوق. هوب 1 جر 2 3 غندور ونوريكم اليمنيه. دوزها من مورا ظهرك، شدها باليسريه، هادي تتجر لتحت وهادي تطلع. هانت 1 2 3 4. ليكزيرسيس الاخراني اللي غادي نخدمو فيه التريسبس غادي تحتاجو لواحد البارتنير، خوك، اختك، الوالده، الوالد ديالك. غتنزل هنا وغادي هو غادي يحاول يخدم البيسبس، هو يعني غيطلع عنده وانت غادي تهبط. يلا سير. 1 2 3 4 طلع مزيان. وهكا كنكونو خدمنا لو كور ديالنا كامل، بيان سور بفوطه وبيدو ورد. كنتمنى الفيديو عجبتكم. بيان سور انا درت لكم اليوم الفوق ديال الجسم، جاي ان شاء الله فيديوهات اخرين اللي غادي يكون فيهم التحت ديال الجسم. بيان سور ما تنساوش الا عجبتكم لا فيديو بارطاجيوها مع صحابكم، كومونتيو لتحت وقولوا لي بيان سور كي جاكم هذا الاونطريمون العجيب اللي طاح عليا دابا. جاني الالهام هذا الصباح وانا نقول راه ندير لهم اونطريمون. دونك ان شاء الله حنا محافظين على الفورما، جلسنا في الدار ولا ما جلسناش، خرجنا ما خرجناش، ونتلاقاو في فيديو اخرى ان شاء الله. وطلعوا لي فراسكم بزاف.